عملت الحكومة السابقة والحالية. 5 ملايين مواطن عراقي. نطلب بضرورة تعديل. نحتاج إلى إلغاء. قدمت كتلة سائرون مناداتنا إلى وزارة الداخلية انطلاقا من المسؤولية الشرعية والوطنية. نحن نواب محافظة بابل، نواب محافظة البصرة، نحن نواب محافظة ميسان. العراق يتجه نحو الهاوية.